الكساله ديال الحمام المليارديره ماشي مليونيره، حيت اللي كتسلف الناس ب 300 مليون و 400 مليون ما بقاتش هذه مليونيره، ولات مليارديره. اذا كاين كتاب هذا كيف تصبح مليارديرا في اقل من اسبوع. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. انت الزوج ديال هاد السيدة هادي. شنو القصة ديالكم؟ اش نقول لك اختي فاطمة الزهراء، كنت هاد السيدة متزوج بها، كانت عندي انا قهوة وهي كانت عندي كساله في الحمام. تعرفنا، كانت عندي انا شي بركة عطيتها لها. حمام عصري. حمام عصري تركي. عطيتها شي بركة. هذا اللي تكلمنا عليه دابا. كانت عدد الناس اللي هما عائلة معروفة ميسوره، فيهم سياسيين كبار، فيهم ناس معروفين، عندهم واحد ال salle sport وعندهم حمام وعندهم centre de beauté، عندهم كلشي. كانت خدامه عندهم. نعم. دابا هي تتسلفهم، تتقول لهم انا غنجيب لكم فلوس من عند شي ناس اخرين، هما راه فلوس ديالهم. كيفاش كتسلفهم؟ علاش كيتسلفوا من عندها؟ هما تيحتاجوا تيقولوا لها جيبوا. هما نيت بنتهم وولدهم لا داعي ذكر الاسماء. ولدهم كانت تتسالو 120 مليون، خداتها من عندهم بالمضاربات وبداك الشيء، ودابا باقا اختو. واش سلفاتو 120 مليون ولا شي حاجة قليله ولات 120 مليون؟ ولات 120 مليون، ما يمكنش تعطيه 120 مليون وتاخذ 120 مليون ديالها. وهاد الاخت ديالو تتسالى 280 مليون دابا. منهم شي شيكات اللي كاينين عندك نتايا. عندي واحد جوج شيكات فيهم 60 مليون عندي من ذاك العام، هما عندي انا. 60 لا 30 30 30. donc نكملوا. تلاقيتي معاها وهي خدامه في هذا الحمام. في الحمام تلاقيت معاها، انا كانت عندي قهوة وكنت نيسر. تلاقيت معاها كنت جامع شي بركة عطيتها لها، شرينا دار. ولات السيدة وليت تنشوف السيدة تتسلف وتنديها، راه نهيتها شحال من مرة وضاربت معاها، وصلنا للمحاكم. بعدي من هادشي وهي والو. وصلتوا للمحاكم، شنو كدعيها انت؟ تنمشيو للدعاوى حيت هادشي حرام، الطلاق ما عجبنيش شحال في هادشي، وبقيت تندوي معاها والو، هي باقا لدابا الزرقطوني كامل مسلفاه. وباقي شي وحدين اخرين بلا ما نجبد ديك الاسماء ديالهم، واحد راه باعت ليه دار فوق دارو في جديدة، وال notaire هو اللي عطاه 56 مليون من يدو ليدها. كيفاش كدير هاد السيدة؟ دابا كتجي عندها مثلا انت؟ دابا تنجي عندها انا تنطلب منها مثلا 4 المليون. 4 المليون تنعطيها شيك فيه 40000 درهم. ضمانه. وهاد 4 المليون تنبدا نخلص عليها 6000 درهم في الشهر الرباح. تقدر تبقى عندها حتى 20 عام. تتوجد ديك 4 المليون. منين توجد ديك 4 المليون تناخذها، ولكن ديك 6000 درهم ها هو دابا واحد عنده location في، ولكن la faute ديال من؟ la faute ديال داك الشخص، حيت انا ملي تسلفت من عندها 4 المليون غنعطيها 6000 درهم في الشهر، على شحال انا وانت بقيتي غادي معاها في هادشي؟ انا ماشي غادي معاها، انا استسلمتي للامر الواقع. حيت انا كثرت ما تنمشي عند client ونقول لهم بعدوا من هادشي راه حرام. ومنهم هاد اللي معروفة مشيت عندها واحد النهار ودارت فيها، قالت لها ما تبقاش تصيفطي لي راجلك، حيت قلت لها انت زعما لاباس عليك وتتسلفي من عند وحده كانت خدامه عندك. كيدخل الربا يأذن بحرب من الله ورسوله. عارفه؟ وعلاش دخلتو؟ ماشي انا، راجلي الله يرحمه. النهار الاول كنتي عارفه؟ عارفه. كنشوف واحد القهوة في طريق العنق، مشى عندها على اساس. فين تعرفتوا عليها؟ راجلي والطليق ديالها ولاد الجيران. ولاد الجيران، يعني حنا كنا درب واحد وهي بالدرب غلف. المهم سلفتو 4 المليون، داك 4 المليون كان كل سيمانه كيدور. واخا القهوة خصو عليها 4 المليون. 4 المليون اللي سلفتو المرة الاولى. لا زعما هو هاد القهوة كان عنده، كانت خاصها 4 المليون باش يدخل لها. ما مشاش البنكه، ما عندوش باقا البنكه كيبغيو شي حاجة اللي القهوة اللي غياخذ ضمانه تيحطها. المهم ما مشاش للقهوة، ما مشاش للبنكه، مشى عندها هي عطاتو 4 المليون. ياك انت اللي ديتي. كانت تجي عندي الدرب، حيت قهوة كانت عندي في الدرب. يعني انت واخا عرفتي ان les intérêts وكنتي كتضارب معاه وداك الشيء ديتي تعرفنا عليه، هو قال لي خلينا انا ندوي معاها، ودوى معاها وقبلات وعطاتو. خدم من عندها 4 المليون، خدم في ديك القهوة شهر، جا ال confinement سد كلشي. صافي ديك 4 المليون. شحال خدا ديك القهوة؟ خدا تقريبا شي 6 باش خدا ديك القهوة، اكثر من 4 كانت. واش ساروت ولا شنو؟ لا عكره على ال caution. غير كرا. جا ال confinement صافي حطها كضمانه. حطها كضمانه، جا ال confinement صافي. مقهى ديال الشيشة. اييه نعم. تسدات هي ديك الوقيته فاش وصل الشهر بقات دايرة carnet وكتجمع ليه كل شهر كل شهر كل شهر كل شهر كل شهر دايرة ليه 6000 درهم في الشهر، كل شهر 6000 درهم. المهم علينا تحل confinement. منين تحل confinement حنا شفنا شي ناس دخلوني في واحد القهيوه جات في شارع الزرقطوني، خدمنا فيها، عطانا واحد السيد واحد 4 المليون الله يجازيه بخير. صاحبتي حتى هي عطاتني واحد المليون، انا كتعد واحد البركة. المهم السلعة ديالها شي اخرى صافي حيدتو منها، صافي ال confinement حيدنا منها، حيدتو منها هذاك القهوة. مشات هذيك 6 المليون ديالكم، مشات ما عطاهاش لكم السيد، لا رجع لينا منها شي حاجة. المهم شدينا هاد القهوة في الزرقطوني، تعاون معايا واحد السيد الله يجازيه بخير. ما عليناش، تعاونوا معكم احبابكم وصحابكم. المهم تجمعت فيها 10 المليون، دفعتها خدامه انا وراجلي، كريتيها انا وياه، خدمنا فيها. كانت كل نهار كتقول لي عطيني رزق اللي كنتسالك. 52 مليون داك الربعه اللي عطيناها المرة الاولى ولا 52 مليون، ولكن ما عندهاش ما يثبت ان 52، هو عندها في الشيك غير 4 المليون. لا المرة الثانية مشات خرجت لي les incidents، خلصتهم ب6000 درهم باش خلصت les incidents. ان les incidents ديال القهوة جديدة، لا ديال الشيك اللي غيعطيها باش غتوصل معاه 92 مليون. قالت لي انا كنسالك القد والقد. واخا اش مشات خلصت لي؟ خلصت لي 6000 درهم ديال الشيك باش يخرجوا من la banque، خلصاتو لي في دار الضريبة. علاش خلصت لي 6000 درهم ديال الشيك باش يخرجوا؟ حيت كان عنده فيه ضرائب داك الشيك، ما عندوش حق يخرجوا، باش هي عندها منين تشدو. ما كانش نهار الاول ما عندهاش منين تشدو الشيك. ما فهمتش، شرحي لي هاد 6000 درهم ديالاش؟ 6000 درهم ديال 4 المليون اللي دابا منين هو تسلف، دابا ها هو تسلف من عندها 4 المليون، 4 المليون مشى كرا ديك القهوة ما تصدقاتش ليه، ما بقاش كيخلصها، باقي عندها الشيك ديال 4 المليون. لا ما عطاهاش الشيك المرة الاولى، ما كانش عاطيها الشيك، ما تتسالني ما كنتسالك. لا ما تقدريش تقول لها ما كتساليني ما كنتسالك، هي قوية. لا فهميني انا ما بغيتش تقولي لها، يعني ما عندهاش شي حجه كتسالو، ما عندها حتى شي حجه. مشيتو نتوما عوض ما تعطيو هذيك الربعه اللي كتسالكم، مشيتو حليتو قهوة اخرى. خلينا قهوة اخرى. هذا هو la faute اللي درتو. حلينا قهوة. اما كان عليكم على الاقل تعطيوها جوج. لا راه وصلت 52 تي باش وصلت عند فمها، عند فمها. وتوصل حتى ب 100 مليون وصلت. ما نتوما راه واخدين اربعة، واخدين اربعة من عندها، وتوصل حتى المليار، لا الشيك لا والو، وتوصل حتى المليار. انت بينك وبين ضميرك وبين الله سبحانه وتعالى اعطيكم اربعة. جاو حقهم معاه، راه عرفتي راه عندها راه مليارديره، مليارديره. ولا جاي يجيو حقهم عند السيدة، واحد فيكم تشكى، حتى واحد ما تشكى. ولا جاي حقهم معاه، راه هي جاب الله دات دوك الفلوس للبنكه، راه يقدر تما كاينه ديك الساعة راه غادا تتحرك بطبيعة الحال النيابة العامة، وغيتحركوا رجال الامن باش يشوفوا هاد السيدة اللي كانت كساله ولات عندها 100 مليون من اين لها هذا؟ وباقي راه دابا راه عندها. نتوما اللي دابا متضررين وخارجين ديك ديال صافي وصلت بكم للعظم ديال خصنا نخرجوا الاعلام نفضحوها، لانك انت تضررتي كمشى لك الزوج ديالك ومشى لك رزقك ورزق وليداتك، وانت تضررتي ما بقى عندي ما نخسر اليوم الليلي هذه، وما خرجتوش درتو شكايات.